خلنا أعطونا غلا. أول شيء أنا أعرف أنه هناك كلمات تحملها غلا لقناتها وقائد ربان هذه القناة وجميع الطاقم، كلمات ربما يعني يصعب اللسان يعبر بكل فصاحة وبكل طلاقة عنها، ولكن أحب أقول لك يا غلا تفضلي، إيش تحب تقول للقناة ولجمهور القناة وللكل؟ تفضلي. شكرا لكل من ساهم في هذه السنوية وعلى رأسهم الأستاذ إبراهيم أبو جبل، وإن شاء الله 8 أعوام من التميز والإبداع، فأطفال ومواهب اسم يحلق في سماء الإبداع.